بحالهم بحال الاخوان ديالهم اللي عندهم نفس الوثائق ونفس الحقوق ونفس الواجبات، راهم استافدوا وهاد الناس تخلاو عليهم. فتنطالبوا من هذا المنبر السلطات تعتني بهاد الناس، راهم مواطنين بحالهم بحال سائر المواطنين وعندهم نفس الحقوق. والاخوان ديال الصحافة على الالتفاته هذه، واللي هي التفاته تتجي بجانب المواطن المهمش، يعني وتيعاني واحد المجموعة ديال النقائص، منها السكن اللي هو اساسي واللي هو دستوري وحق دستوري، من حق كل شخص انه تكون عنده السكنة ديالو. فهاد الناس هادو كانوا من الناس اللي تضروا في اطار ديال اعاده الهيكله، واللي طلبوا منهم باش ما يبنيوش ويمشيو حتى غاد تعاد الهيكله وغادي ياخذوا القاعات ديالهم. وللاسف الشديد كان هناك واحد النوع ديال الحيف تجاههم، بحيث انهم ما توصلوش بداك الشيء، ديك الوعود، وبقات الوعود مستمرة لغاية هذا العام تقريبا الرابع والخامس، وهم يناضلوا على ديك الحقوق ديالهم. وبالتالي فالرابطه الوطنية المغربية لحقوق الانسان تتوقف بجنب هاد الناس اللي هما تقصاو من هاد الاستفادة هذه، وتيطالبوا بحقهم فقط، انهم يسكنوا، انهم حتى هما يحسوا بانهم مواطنين ويكون عندهم واحد السقف تيغطيهم. هذا هو الاساس من هذه الوقفة هذه اللي غتبقى مستمرة الى حين مثلا الاستجابة للمطالب. هذا هو المطلب الوحيد. حنا جينا درنا هاد الوقفة على حقنا، ضعنا شاريين برزقنا، شاريين فلوسنا، قانونيين. شحال من عام وحنا تما، حالوا علينا وكذبوا علينا، قالوا لنا ريبوا غنعطيوكم. من ريبنا بقينا مشردين حنا ولادنا، ضايعين حنا ولادنا. من حقنا نمشيو نغوتوا، كنطلبوا حقنا، كنطلبوا من جلاله الملك يعاوننا ويعطينا حقنا. ملكنا عطانا وهما قلعوا لينا هادشي. حنا من حقنا نعيطوا، من حقنا نغوتوا. راه ضيعونا هاد الناس، بقاعينا ومشاو قدامنا، جاو من معطنينا بلاصة وشراو وخداو، وحنا ديالنا كنشوفوا فيه وضايعين فيه. المطالب ديالنا يعطيونا بقاعينا، ما بعناهم، ما كريناهم، ما خليناهم، شرينا قانونيه. وباعوا لنا الناس المسؤولين مالين البلاد وشارين شريه وحده. هاد الناس كلاونا وداو لينا رزقنا. كنطالبوا الا بقاتنا، كنطالبوا حتى حاجة. عين السبع، عين السبع المخاليت، كنطلبوا حقنا، بغينا بقاعينا، ما بغينا والو. والرسالة ديالكم؟ الرسالة ديالنا ما خلينا العمير، ما خلينا الباشا، ما خلينا الرباط، ما خلينا فين ما كندفعوا كيجاوبونا، كيقولوا تسناو. عندنا ليستا ديال الاوراق بينا، تسناو تسناو. قائد جا عندنا قالنا تسناو، الباشا جا عندنا قالنا تسناو. مني كنتسناو ورجعوا كيقول ما عندكمش. وعندنا الله وسيدنا في كتابنا. عاش الملك، عاش الملك. ما نتبعوا فيهم، راه هاد الناس داو لينا بقاعينا عين تبين. المقدم والقايد راهم تعداو علينا 100%. القايد اللي جا تيضحك علينا وتيمشي. حنا شاريين فلوسنا، واش حنا كنسعاو هاد الناس؟ حتى حنا راه مواطنين، حتى حنا راه مغاربه، وحنا عندنا حق نستافدوا. علاش ما نستافدوش؟ حنا ما عندناش السكن. واش عباد الله حنا عندنا السكن وتنجيو نغوتوا؟ واش حنا عندنا السكن ومشينا شرينا في هذيك القارة؟ ما عندناش. حنا قاعدين نحيوزنا على الناس يعطيونا بقاعينا. حنا شرينا بفلوسنا. هاد الناس علاش ما بغاوش يعطيونا بقاعينا؟ علاش هدموا لينا وما يعطيوناش؟ علاش؟ منا من هذوك الناس، هما شارين بالتنازل، حتى حنا شارين بالتنازل، حتى حنا نستافدوا. وكاين اللي ما عنده لا تنازل لا والو. علاش هاد الخشونه وعلاش هاد التحرميات؟ علاش؟ عطيونا بقاعينا، حنا ما عندناش. سولوا علينا لا عندنا السكن ما تعطيوناش. عطيونا بقاعينا الله يرحم الوالدين، راه تعديتوا علينا. راه حنا شارين برزقنا، راه حنا ما كنجيوش نسعاوكم تعطيونا تاعت الله. شرينا النهار الاول من هذيك البلاد، ما غنستافدوش منها. ما تخليوش الناس يشريو فيها، حبسوهم، حبسوا الناس ما يبيعوش وحنا ما نشريوش. علاش هادشي؟ مشي واحد تيلو حنا الواحد. علاش حنا مالنا يهود؟ حنا منين جينا؟ منين؟ حتى حنا راه حنا مغاربة مواطنين بحالنا بحالنا. سيدنا راه اي واحد تيقول اي مغربي مواطن، سيدنا راه عاطيه يستافد. علاش ما نستافدوش؟ علاش؟ عاش الملك، الله ينصر سيدنا والله يعاوننا على هاد الناس. شوف فينا بعين الاعتبار، هاد الناس راه تعداو علينا.